شوف، أنا ما راح اختار اتذكر الوجع او الخذلان اللي صار، راح اختار اتذكر الضحكة، اللمة، الشغلات البسيطة اللي كانت بيناتنا، لان يعني بالتالي صرت فاهم ان الدنيا مو جنة ترى، واحنا ما جايين حتى نبقى ويا نفس الاشخاص للابد. رب العالمين بفترة يجمعنا ويا ناس وبعدها كل واحد يروح يكمل طريقه، ولازم هذا الشيء نتقبله غصبا ما علينا. المهم، أنا داخل على سنة جديدة، بس ما راح أدخلها وأني خايف، ولا راح أنتظر خسارة من البداية، وراح أعيش اللحظة مثل ما هي بالضبط. واللي يختار يكمل وياي راح أشيله بنص قلبي، واللي قرر يروح راح أعوفه يروح بدون أي حقد ولا عتاب ولا أقول له شيء.